السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ عساكم طيبين. اليوم وصلتني شحنة من فديكس من موقع LMC TRUCK، وراح افتح وياكم كرتونين تشوفون معاي شنو فيهم. وللأسف ناقص كرتون للحين بالمطار، يعني احتمال اليوم العصر ولا بكرة إن شاء الله. بطل هذا، بسم الله نشوف شنو فيه. هذا أول شيء. حروف باب الحوض حق الجيمس. شوف الكراتين الصغيرة هذه. نسوي زوم كذي. بسم الله. ترى أنا من كثر ما طولت الشحنة ناسي شنو طالب أصلا. بسم الله. راح أشوف وياكم الشاشة. لا هذه معروفة. هذه فتحة مكيف. نشوف الكرتون هذا ثقيل شوي. بسم الله. لمبة الكبوت. هذه لمبة الكبوت. امسحنا. شوف الكرتون هذا الكبير شنو فيه. تشيلون الطفاية وتحطونه مكان الطفاية، يصير عندك حاملة أكواب. قطعة من الآخر. من أين أبدأ؟ طبعا بلاستيك. هذا الصور الثاني. أحب الأكياس اللي فيها. شوف الفرق. في أشياء نفس ذي حق شغلات طالب العمل. هذه اللي تمسك لباد الكبوت. فيكسات. طلبت أنا اللباد، هذول رخاص يعني خذيتهم وياه. ممتازات. هذا غطاء ليت الغمارة داخل. وهذا الهاوسنج حق ليت الغمارة. طبعا هذا طال عمرك لما تطفي المفتاح يكون الليت والع أو السكل، هذا يطلع نغمة يعلمك إن الليت والع. طالب أكثر من حبة. هذا ربلات
طالبهم عندي يعني حق كذا شغلة استفيد منها. هذا بعد واحد، هذا واحد. هذا تعرفونه محتاج يعني. هذا حق لمبة اللوح كامل مع ضفير، حتى ضفيرته تجي فيش. هذا كارجو، هذا حق الجير عادي، حق العصر ربل مع قطع حديد. هذا قفل سبير، أنا طالب سبير كامل. هذه البراغي حقت سبير، الحقات سبير يعني تركيب سبير. بسم الله نفتح الصندوق. هذه سبير، هذه طلبت لي واحدة تعرفونها ما يحتاج، حق الشماسة. هذا الترم اللي يجي على سكنات 78، طالبهم حق 78. هذا شيء أو حمال سبيس مع جميع الملحقات، طلع كله ثقل من هذا. في شيء هذا على الطبلة. يا سلام يا سلام. شيل الكيس عنا صور لكم من قريب.